ابو جنه، ابو جنه، ابو جنه. حبيبي عدنان. هاي شنو؟ هاي مسابقة على سيارة تاهو. وين اهل الحديد؟ اهل البروتين اللي يرفعون اثقال. اقوى بطل، اريد اقوى بطل. هاي مسابقة على مستوى الوطن العربي، على مستوى الوطن العربي. اللي يشيل هاي السمكة وزنها 300 كيلو يربح هاي التاهو. اكبر سمكة، مو اقول لك بس بالعراق، بالوطن العربي. 300 كيلو تونة وزنها 300 كيلو من الموصل، من ام الربيعين، من قلب الحضارة وعراقة التاريخ. مسابقة على التاهو، اللي يشيل هاي السمكة لمدة 3 دقائق يربح سيارة تاهو قبل اسجلها باسمه اليوم. هاي السمكة وزنها 300 كيلو، اللي يشيلها لمدة 3 دقائق يربح هاي السيارة تاهو. نظيف، نظيفة، شارط بالنايلون. تاهو باسمك قبل اسجل، احولها من اسمي على اسمك. شيل هاي السمكة واربح سيارة تاهو. وينو البطل؟ وينو اللي يقدر؟ سووا له tag للي يرفع اثقال، سووا له tag لابو الحديد، سووا له tag لابو الشفطات والدمبلازات والكرياتين. وينو؟ تعال، جبنا لك مسابقة على تاهو. شيل هاي السمكة لمدة 3 دقائق واربح هاي السيارة حلال زلال، من اسمي على اسمك قبل اليوم. المسابقة لي باكر. من يقدر؟ من يقدر؟ وينو؟ وينو بطل؟ اني بطل، ما حد ما يقدر لي، من مطعم ومسقوف ابو جنة بخيل الماء. يصلي على محمد وال محمد. عندك خويك سبع ويقول لك اني واني، سوي له tag، يجي يشيل هاي السمكة ويربح التاهو. هاي البصمة مخليتها هنا، بعد ما اريدها. ابو جنه، ابو جنه، ابو جنه. حبيبي عدنان. هاي شنو؟ هاي مسابقة على سيارة تاهو. وين اهل الحديد؟ اهل البروتين اللي يرفعون اثقال. اقوى بطل، اريد اقوى بطل. هاي مسابقة على مستوى الوطن العربي، على مستوى الوطن العربي. اللي يشيل هاي السمكة وزنها 300 كيلو يربح هاي التاهو. اكبر سمكة، مو اقول لك بس بالعراق، بالوطن العربي. 300 كيلو تونة وزنها 300 كيلو من الموصل، من ام الربيعين، من قلب الحضارة وعراقة التاريخ. مسابقة على التاهو، اللي يشيل هاي السمكة لمدة 3 دقائق يربح سيارة تاهو قبل اسجلها باسمه اليوم. هاي السمكة وزنها 300 كيلو، اللي يشيلها لمدة 3 دقائق يربح هاي السيارة تاهو. نظيف، نظيفة، شارط بالنايلون. تاهو باسمك قبل اسجل، احولها من اسمي على اسمك. شيل هاي السمكة واربح سيارة تاهو. وينو البطل؟ وينو اللي يقدر؟ سووا له tag للي يرفع اثقال، سووا له tag لابو الحديد، سووا له tag لابو الشفطات والدمبلازات والكرياتين. وينو؟ تعال، جبنا لك مسابقة على تاهو. شيل هاي السمكة لمدة 3 دقائق واربح هاي السيارة حلال زلال، من اسمي على اسمك قبل اليوم. المسابقة لي باكر. من يقدر؟ من يقدر؟ وينو؟ وينو بطل؟ اني بطل، ما حد ما يقدر لي، من مطعم ومسقوف ابو جنة بخيل الماء. يصلي على محمد وال محمد. عندك خويك سبع ويقول لك اني واني، سوي له tag، يجي يشيل هاي السمكة ويربح التاهو. هاي البصمة مخليتها هنا، بعد ما اريدها. ابو جنه، ابو جنه، ابو جنه. حبيبي عدنان. هاي شنو؟ هاي مسابقة على سيارة تاهو. وين اهل الحديد؟ اهل البروتين اللي يرفعون اثقال. اقوى بطل، اريد اقوى بطل. هاي مسابقة على مستوى الوطن العربي، على مستوى الوطن العربي. اللي يشيل هاي السمكة وزنها 300 كيلو يربح هاي التاهو. اكبر سمكة، مو اقول لك بس بالعراق، بالوطن العربي. 300 كيلو تونة وزنها 300 كيلو من الموصل، من ام الربيعين، من قلب الحضارة وعراقة التاريخ. مسابقة على التاهو، اللي يشيل هاي السمكة لمدة 3 دقائق يربح سيارة تاهو قبل اسجلها باسمه اليوم. هاي السمكة وزنها 300 كيلو، اللي يشيلها لمدة 3 دقائق يربح هاي السيارة تاهو. نظيف، نظيفة، شارط بالنايلون. تاهو باسمك قبل اسجل، احولها من اسمي على اسمك. شيل هاي السمكة واربح سيارة تاهو. وينو البطل؟ وينو اللي يقدر؟ سووا له tag للي يرفع اثقال، سووا له tag لابو الحديد، سووا له tag لابو الشفطات والدمبلازات والكرياتين. وينو؟ تعال، جبنا لك مسابقة على تاهو. شيل هاي السمكة لمدة 3 دقائق واربح هاي السيارة حلال زلال، من اسمي على اسمك قبل اليوم. المسابقة لي باكر. من يقدر؟ من يقدر؟ وينو؟ وينو بطل؟ اني بطل، ما حد ما يقدر لي، من مطعم ومسقوف ابو جنة بخيل الماء. يصلي على محمد وال محمد. عندك خويك سبع ويقول لك اني واني، سوي له tag. يجي يشيل هاي السمكة ويربح التاهو. هاي البصمة مخليتها هنا، بعد ما اريدها.